الكوتيفوار وخسرت يا معينك. هذه راهي رايحه للمروك ديالك يا خوتنا المراك نمدوها لكم ديريكت وحبسونا لكم بالضاف هذيك هذه. علاش باش نقعدوا هكذايا؟ هاي في قلبي المراركه ديروا فيديو في كازا وحنا نديروا لكم فيديو في الجيسون، تشوفوا شحال حنا حط عليكم وخير منكم ومربيين عليكم وتموتوا منا والله ما تلح. شفت لي جوار تاع المروك كاع عرقانين، كاع عرقانين حتى الدقيقه التاليه. هنا التوانا ما يستاهلوش، لازم يروحوا يجيبوا لنا لي جوار اللي يلعبوا لا كوب دافريك. كاين مؤامره اليوم الدميه تاع موتشيبي، اليوم راكين حول العقوبه. الرساله واضحه، نحات العقوبه راكي بعد مباريات نحات له، لانه المخزن اليوم نعاود نذكرها انا جندي من جنود هذه الجزائر اللي تخافوا اليوم تهضروا، تخافوا تجوا لبلاطو باش تدافعوا على بلادكم، تخافوا بور لاجيري. المخزن هذا هو اللي يتحكم اليوم في كواليس افريقيا. المخزن عنده ابعاد دانئه، المخزن عنده ابعاد للتعطير على استقرار هذا البلد. المخزن بقياده لقجع وفر كل الاموال من اجل تكسير الجزائر. لقجع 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 لقجع. ما نرسموا لي جوار تاعنا ما كنتوش قدها، ما كنتوش قدها. معليش هذه كرة قدم ماهيش نهاية العالم، بصح لازم نعرفوا يا ناس وتعرف يا جمهور باللي تعرضنا لمؤامرة دانئة. حمودي راك في لجنة الفار في التحكيم، على ما تدافعوش على بلادكم؟ علاش ما تنتفضوش؟ على ما تديش استقالة وتكشفوا لنا بالأدلة باللي تعرضنا لمؤامرة دانئة. 5 ضربات جزاء. اعطيني الصور من فضلك يا وليد يا مرجاوي باش تعرفوا اليوم كرة قدم ما راش تاع 90 دقيقة وروح لدارك، عندها أبعاد دانئة من طرف هذا المخزن. المخزن الدنيء الذي لا يواجه الرجال وجها لوجه. لأننا بالفعل بلد الرجال. من فضلكم اوقفوا هذه موسيقى الحريق والتراجيديا والدراما. هذه كرة قدم يا ناس، هذه مباراة تاع كرة قدم أقصينا ما هي إلا 90 دقيقة والحياة تستمر. عندنا تحديات سياسية وأمنية واقتصادية واجتماعية وتربوية وتعليمية. لماذا اليوم نربط حياتنا اليومية ومستقبل أبنائنا ومستقبل الوطن تاعنا بمنافسة اسمها منافسة كأس إفريقيا فزنا بها مرتين في 30 سنة، ديناها 2 فوا، مرة في بلادنا ومرة خارج الديار. لماذا اليوم هذه التراجيديا؟ ولماذا اليوم هذا الجدال وكأنه الناخب الوطني لو كان يروح يعني أزمة أو نكسة أو خيبة أو بقاء، ربما قد يجعل ربما كرة القدم الجزائرية تتطور إلى الأمام. أنا لست لا مع بقاء ولا ضد. سنة الحياة تقتضي بأن حياة المدرب مرتبطة يا ناس بنتيجة، مرتبطة بنتائج إيجابية. المشكل في المنتخب الوطني راحت الحراره، فهمتي يا اختي؟ كي ما يكونش القلب. ماشي ما تقولي ليش تحكيم، موريتانيا بلا تحكيم، البلياص ما نربحهم، البلياص ما مريلي قدامنا يربحوهم، ماشي زعما خلوش نورمالمون يربحوا ويتكاليفيو باش ما يستشفاوش فينا. اكو خيبتوا امل المنتخب، امل 40 مليون جزائري، ماشي هكذا كنا موراكم ورانا موراكم وتوجور موراكم نحبوك البلاد وكذا وكذا، ومن بعد تسنى البالون باش تفرح شويه يرقدوك بالقنطه. واش كان تحكيم من البكري كونطرنا، تحكيم هلكنا بصح حنا هلكنا روحنا كتار. في الدورة التحكيمية في الدورة كوت ديفوار هذه التحكيم ضد الجزائر فاضح. نقول لك علاه مش عارف ما هي قراءتك؟ ما هي قراءتك؟ نقول لك حاجة جو بونس كو شكون اللي راه ضد نتايا؟ انت كي تشوف شكون اللي راه ضد؟ انا نقول اسرائيل، هو دي باينه اسرائيل ديريكتومون. وي انا شوف انا نقول مع هذا، شوف الجزائر راهي تخلص الفريق الوطني ويخلص مواقف الدولة الجزائرية المشرفة باتجاه القضية الفلسطينية. لقجع أصبح غولا كبيرا في الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. مي كاينه حاجه ولا ما ربحناش ضد موريتانيا نحبسوا بالون في الجزائر. بو مليح يخرجوا بالون بصح ماشي بالمستوى اللي يقدر يربحنا. الجزائر يعني واش نقول، الكره الجزائريه
خطفوها سرقوها داوها راهم يلعبوا بها. شكون داها؟ داوها هاد الناس اللي تكلمت كل مره نتكلم عليهم. يوم مار لازم نوقفوا، لازم توقف هاد المهزله، لازم توقف. يفو رودوني اون اوتر اورغانيزاسيون للكره الجزائريه، لازم يجيبوا رجال اللي يخدموا الكره الجزائريه واللي يحبوا الجزائر، ما يحبوش فلوس الجزائر. لما نشوف المناصرين اللي واحد كان بفلوسه باش يتزوج وجاء المنتخب، تعرف شوف التضحيات نتاع الشعب، نتاع الناس اللي خذاو. راني نفكر في الجزائريين اللي تحت وراء الشاشه، راني نفكر في الناس اللي يزون في الديبلاسمون حتى يعني بظروف صعبه. يعني شوف والله العظيم غير عاجز، ونقول لك يعني بكل صراحه الجزائر يعني واش نقول، الكره الجزائريه خطفوها سرقوها داوها. علاه كي تخمم مع راسك موريتانيا هذه، علاه ديرونا هكا، علاه شو الشعبيه شو راك تبرز، علاه رحمة الله يحفظك بالماضي. هذا الميساج ديريكت ليك، اخطينا يرحم والديك. عندنا لي 100 جوار، عندنا لي 100 جوار في لافريك، عندنا كاع لعبوا في كروند ايكيب. يرحم والديك، يرحم والديك، روح خلاص عيدنا ضربوا بالكاميرا تروح. انا طلعنا نتفرجوكم تجيبوا فيها حتى حلاوه ما فيها حتى جول. شنو رانا كوب دافريك هذه كيف الي ميري بروميتور. علاه بزاف صبرنا عليه، صبرنا على بالماضي وصبرنا على الفيدراسيون والناس الكل. يولا مار اقسم بالله يولا مار ساكرين فينا كلش. ناس رايحه ما نرقدوش، اللي نكرو حنا نخمو، اللي نكرو حنايا نوجدوا في روحنا. الناس تسلفوا في الصوار، قسما بالله نسلفوا ما ناكلوا، والله نسلفوا، والله قاعدين نسلفوا على بعضنا، قسما بالله والله غير نسلفوا على بعضنا. او انتم الجورناليست وجي نقصد لك قاعدين نسلفوا ما ناكلوا ونشربوا، ما نجيو تفرجوا لي كيف نصر واش عندنا فيها. كنا الى نروحوا العوس نروحوا لتونس، نروحوا للترك، نروحوا وجينا انا بالك وما ليكيب ناسيونال، ما عندنا والو. عندنا ديال ليكيب ناسيونال برك. علاه حرام نفرحوا، حرام ما كاين الناس. 3 بوا ما كانش، 3 بوا ما كانش. منتخب موريتانيا وإقصاء الخضر بهدف مقابل 0 ضد منتخب موريتانيا، وعدم تمكن المنتخب الوطني من التأهل إلى الدور الثمن النهائي بعد خسارتهم بهدف في الشوط الأول من المباراة. المنتخب الوطني عاجز على تحقيق ولو تعادل قد يشفع له من أجل التأهل إلى الدور الثمن النهائي من كأس إفريقيا الأمم 2024 بالكوت ديفوار. منتخب قيل له الكثير ووفر له الكثير، ولكن لم يتمكن من تحقيق ولا فوز واحد في دورة هي فعلا دورة المفاجآت. لكن الخضر قيل عليه الكثير، وقيل أنه منتخب قوي ويضم نجوما كبيرا، ولكن للأسف فوز واحد لم يتمكن من تحقيقه المدرب الوطني وأشباله فوق أرضية الميدان. نقول لكم شكرا لكم أيها المنتخب الوطني، لقد دخلتم التاريخ. شكرا لكم يا أبطال. أصبحنا نكتب التاريخ، وبأي طريقة، بإدخال منتخبات صغيرة إلى التاريخ على ظهر الجزائر. شكرا لكم بسماح لموريتانيا بتحقيق أول فوز في التاريخ في كأس إفريقيا، والتأهل لأول مرة إلى الدور الثمن النهائي في كأس إفريقيا على ظهر الجزائر. شكرا لكم لأنكم احتللتم المركز الأخير في مجموعة تضم البوركينا فاسو وأنغولا وموريتانيا. شكرا لكم لم تستطيعوا حتى تحقيق ولو فوز واحد لهذا الجمهور وهذا الشعب الذي يتنافس كرة القدم. وفي الأخير كما يقول المثل الفرنسي il faut savoir quitter la table quand la victoire n'est plus possible. نعم، نعتذر لكم مشاهدينا الكرام، هذا ما استطاع المدرب الوطني وأشباله تحقيقه اليوم فوق أرضية الميدان. ضرب الجزاء على طريقة الريكبي. من لم يستفق لهذه المؤامرة لتحاك ضد الجزائر من علاقة مباشرة بالمؤامرة. بيان سور مؤامرة مستهدف الجزائر المعلومة التي أصبحت معلومة الآن. شوف اليوم غير النية أنا تعرف حتى على المستوى الرسمي رأيت احتجاجات الجزائر في الأمم المتحدة، في حركة عامة عدم الانحياز. نحن لا نهرول يا أخي للأمور التي يريدونها هم. توجه لكل من يريد الأخوة المزيفة وكل تلك الأحلام التي يعيشها البعض. أعتقد أنه المنتخب الجزائري راح ضحية السياسة السيادية للجزائر. لما نتحدث عن الجزائر عموما كبلد صاحب سيادة، صحيح يجب أن ندافع عن أنفسنا. الاحتجاج والتنديد هو موقف ضعيف بالنسبة لي أنا بكل صراحة. الاتحاد الجزائري لكرة القدم الآن يحتج ويندد ويطالب بتحقيق، ولكن هي أنا بالنسبة لي سيت اون فورم دو بريسيون على لاكاف كما قال كمال مهوي. غدوة نشكي بيك
في الكاف كما قال الزين يعني متاخر نوعا ما. قلتها اليوم متاخر. حنا نقولوا فو ميو طاغ كو جامي، فو ميو طاغ كو جامي. صح النية زيد، حنا نقولوا للناس